بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام، لقاء متجدد مع حضراتكم دائما. والنهارده موضوع بيمس كل واحد فينا، موضوع حضرتك هدفك ايه في الحياه. تعالوا نخش على قصتنا النهارده اللي بنتكلم فيها. قصه رجل ظروفه الماديه لم تكن جيده، فقرر ان هو يسافر لجزيره، وهذه الجزيره كانت مشهوره جدا بانها جزيره مليانه باللآلئ والجواهر او نقول الالماظ. والراجل ده قرر ان هو يسافر الجزيره دي ويجمع الماظ وجواهر على قد ما يقدر عشان يرجع يحاول يحسن مستواه ومستوى اهل بيته كما هو حال ناس كتير جدا قدام حضراتكم. سافر الراجل للجزيره ديت، وبعد مشقه وبعد مشاكل كتير وبعد ما واجه صعاب كثيره، وجد ان وصل الحمد لله للجزيره. اول ما وصل للجزيره لقى الالماظ والمسات مترميه على الارض زي الحجاره، زي ما حضرتك تمشي في الشارع وتلاقي طوب وحجاره مترميه. جمع كل اللي يقدر عليه وظبط اموره، وبعد ما لقى نفسه بذل مجهود كبير جدا جدا جدا، قال انا لازم اكافئ نفسي واشوف افخم مطعم في هذه الجزيره اروح اكل فيه واكافئ نفسي على اللي انا عملته. دخل المطعم واكل، وبعد ما اكل وطلب اشهى الطعام والشراب، جه يحاسب فبيطلع الماظه من الالماظ اللي معاه او ماسه من الماسات اللي معاه، بيديها للنادل او اللي هو الساقي، وقال له اتفضل هذا هو المال. قال له ايه ده؟ الالماس ده او الماس ده ليس له اي قيمه عندنا، انت تراه ملقى في الشوارع، احنا عندنا ان نتعامل فقط بدهن الدجاج. فقال له دهن دجاج؟ ايه دهن الدجاج ده؟ قال له اما بنعمل الدجاج بيبقى في طبقه دهن خفيفه كده، هي دي اثمن شيء عندنا، ده اللي احنا بنتحاسب بيها، او دي العمله عندنا. قال له طب والعمل؟ قال له خلاص تغسل صحون وتشتغل عندنا كام يوم بتمن الاكل اللي انت اكلته، انت اكلت اكل كتير جدا. الراجل ما كانش عنده اي مخرج تاني، ابتدى فعلا يشتغل في هذا المطعم. اهل المطعم عجبهم جدا شغله، وان كان دؤوب وانه كان بيبذل مجهود وانه كان يعني في الشغل بتاعه كويس جدا. قالوا له طب اشتغل معانا فتره وهنديك مقابل كويس جدا وهنديك دهن دجاج كويس جدا جدا جدا. الراجل وافق وقال كده كده دي متغرب وكده كده هعمل فلوس كتير. الراجل رمى كل الالماظ اللي معاه وخد دهن الدجاج. بعد ما مر سنه كامله قرر انه يرجع، لم دهن الدجاج اللي معاه ورجع بلده. اول ما وصل بلده كلهم واقفين مستنينه، نازل من المواصله اللي هو جاي بيها، شموا ريحه مش حلوه ابدا، فقربوا منه قالوا له ايه ده؟ قال لهم ده دهن الدجاج، ده اثمن حاجه عندنا، اثمن حاجه في الجزيره. قالوا له احنا نعمل بيه ايه؟ كتير عندنا ومش عارفين نعمل بيه حاجه، ليس له قيمه. انت سافرت عشان تجيب الماس، سافرت عشان تجيب ماس، فين الماس اللي انت سافرت تجيبه؟ وهنا الراجل فاق وعرف ان هو للاسف الشديد فنى سنه من عمره للا شيء غير ماسه واحده كان محتفظ بيها، طلعها باعها سدد ديونه بعد ما كان اصبح مدين لانه ساب اولاده عام كامل وابتدى من اول وجديد. الهدف من القصه والمغزى من القصه ان احيانا تبقى الانسان ماشي زي ما ربنا سبحانه وتعالى بيقول لنا في سوره الكهف: قل هل ننبئكم بالاخسرين اعمالا الذين ضل سعيهم في الحياه الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا. يجب يكون لحضرتك هدف، يجب يكون لحضرتك حاجة انت راسمها. كل الشركات الكبيرة وكل البراندات العالمية تلاقي كاتب لك في فاليوز وفي ميشن وفي فيجن وفي يعني في رؤية وفي قيم وفي كده. ليه؟ عشان دايما كل واحد موظف شغال يبقى حاطط قدامه نصب عيني الهدف. حضرتك كمسلم نصب عينيك هدفك ايه؟ اكيد الجنة. نسأل الله العظيم رب العرش الكريم ان يجعلنا جميعا من اهله، وان تكون خطواتنا محسوبة، وأن ندري إلى أين نسير، وأن يوفقنا الله عز وجل في نهاية المسير. أترككم في رعاية الله وأمنه. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إيه ده؟ لسه ما اشتركتوش؟ جماعة اشتركوا في القناة، اشتركوا وإن شاء الله هتلاقوا كل مفيد وهتلاقوا كل حاجة تعجبكم إن شاء الله. أوعدكم مش هتندموا. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.